شاركت وزارة الداخلية المواطنين لاحتفالات بعيد الأضحى المبارك على مستوى الجمهورية. المزيد في سياق التقرير التالي. كل سنة وانتم طيبين، كل سنة والشعب المصري كله طيب، كل سنة والسيادة الرئيس طيب. احنا بنشكره جدا على الأقل. أنا بمشي في الشوارع أنا وولادي وأنا مطمنة، يعني دي بالدنيا واللي فيها يعني. كل سنة وانتم طيبين وسعادة الرئيس بخير وألف سلامة. نشكر طبعا رئيس مصر على كل الجهود اللي بيعملها طبعا، يعني أكيد الواحد لامس كل الجهود دي إن شاء الله. كل سنة وانتم طيبين وكل سنة ومصر طيبة ودايما حاسين بالتطور إن شاء الله. شكرا للرئيس وشكرا لوزارة الداخلية على التواجد الأمن. تحيا مصر. مصر عليها العين وولادها الغالين، من يومهم واقفين للي بيعادي مصر. هنا بلد الجدعان وما فيش منا جبان، في الشدة بيبان من اللي بيحب مصر. هنا مصر اللي عشناها جبناها، هنا مصر أحلى بلاد الدنيا دي يا بلادي. هنا مصر. كل سنة وانتم طيبين يا جماعة، عيد سعيد عليكم إن شاء الله. كل سنة وكل الناس طيبة ومصر كلها طيبة. كل عام وانتم بخير. كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد على مصر كلها. كل سنة ومصر كلها بخير. هابي عيد. كل سنة وانتم طيبين. كل سنة وانتم طيبين، عيد سعيد. ربنا يجعل الأيام بخير عليكم. كل سنة حضراتكم طيبين. تحيا مصر. تحيا مصر. لما قريب وبعيد شعب الإيد في الإيد والقلب وما يريد، واحنا بنحب مصر. هنا مصر اللي كل سنة وكل المصريين طيبين. الناس حلوة، عيد حلو، مبروك على كل الناس يا رب، كل اللي في مصر. هنا شهداء وهنا أبطال، هنا ما بنعرفش محال. هنا لما نقول يا بلاد صوتنا يرك يهز الجبال. هنا ما بنعرفش الخوف، نتحدى في أي ظروف ونضحي بعمرنا عادي، واللي عادي بلدنا يشوف. أعطيتونا الورود واحترمتونا واستقبلتونا، وهذا شيء أنا أول مرة بحياتي بشوفه، ما شفته قبل هيك. كل سنة وأنتم سالمين يا أحلى شعب في الدنيا كلها. كل عام وأنتم بألف خير وشكراً للجهود الجبارة تبعتكم. Thank you so much. ربنا يبارك لك يا رب على الحاجات الحلوة اللي انت عاملها لنا. كل عام والجميع بخير، الداخلية والجيش والبلد كلها وأفرادنا جميعا. كل سنة وانتم طيبين وعود عليهم بخير كلنا وكل المصريين. كل سنة وانتم طيبين جميعا. كل سنة وانتم طيبين. كل سنة وانتم طيبين وفرحوا واتبسطوا. دي أنا مش هقولها، دي أنا هحتفظ بيها ذكرى من وزارة الداخلية. وكل سنة وانتم طيبين. شكرا يا رئيس. تحيا مصر.